مساء الخير، مساء النور صحابي الزينين ديال اليوتيوب. زارتنا البركة. عرفتوا البنات شحال ما نزلت في اليوتيوب؟ ما يمكنش، ما يمكنش. عرفتوا ما عرفتوش كيوقع ليا، وحق الله العظيم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ المهم البنات اللي نتوما كتبعوني في انستغرام راه كتشوفوا ستوريات. واليوتيوب البنات شحال تقالت لي عليه اليد، مع انه اليوتيوب راه من احسن، وحق الله العظيم، اللي يعني هادو ديال السوشيال ميديا اللي عزاز عليا، لانه اول منصة عرفتني عليكم. سيرين حبيبي نقصي شويه. كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. غبرت عليكم حتى ولا شعري احمر. المهم راكم شفتوني يمكن في الانستغرام. البنات باش نجيكم صريحه، انا ما بقيتش عارفه اشنو نصور في اليوتيوب، فانا جاية اليوم باش نتوما تكتبوا لي المحتوى اللي بغيتو. واش بغيتو غير نبقاو نصور غير روتينات؟ البنات بزاف تيقولوا لي، المهم هادي ما ديوش على بشعكه حيت انا هزيت الكاميرا على غفله. فالبنات بزاف تيقولوا لي سمر صوري لنا غير اللي كان، وانا صراحة وليت كنحشم نبقى نصور على اللي كان، داكشي التافه، فهمتوني؟ كلشي يعرف يطيب، كلشي يعرف يجمع، كلشي يعرف. ما عرفتش والله العظيم البنات واش نبدا نعاود لكم اختي حتى انايا القصص والجرائم، واش نبدا نصور. المهم نتوما اللي كيبغيوني بغيتكم في التحت تكتبوا لي اشنو نقدر ندير محتوى، المحتوى اللي نقدر نمشي عليه، يعني اشنو نتوما باغيين. نتوما اللي باغيين، قال لك انت امر وانا نغامر، نتوما غير امروا. المهم البنات اليوم ما عرفت شنو نصور، قلت والله تنتشارك معاكم غرفة النوم، بيت النعاس ديالي. واخا تحاولت شحال هادي كنت شاركت معاكم الصاله، ما تشاركتش معاكم غرفة النوم. انا صورتها لكم، اجيو شوفوا وغادي نرجع لكم من بعد. وغادي نقولوا بسم الله. طنطران. المهم بنات غادي نبدا لكم من هنايا. المهم اول ما كتدخلوا على الغرفة كنت جبت هذا، عرفتوا واش كنت باغا نقول لكم؟ كنت جبت هذا ال mini bar، يلا تخيلوا نتوما، جبت هذا اللي بحال ال coiffeuse، هذاك الشيء من ايكيا، صراحة واسع وزوين. عرفتوا شحال هاز البنات؟ هز ما هز قلبي. وخديت ليه هاد المراية هادي، المهم درتها معاه. بالنسبة لهاد ال coiffeuse، شوفوا البنات انا راه ما عنديش بزاف مع داك الشيء ديال تكون الدنيا عامرة والتخربيق. دايرة هادي، دايرة في داك المكياج اللي كندير، صافي دايرة هذيك اللعيبة اللي تم. وكاينه هادي كندير فيها المواقن ديالي وملي كنجي كنحطهم من تم. المهم هذا هو ال coiffeuse. OK تما الويفي تخيلوا كاينه بلاصتو غير تم، فاضطريت انني نحطو تم، يعني دايرة البلاصة الويفي تم. واخده لهاد الكريسي عادي. من بعد حداها البنات درت هاد البلاكار من ايكيا حتى هو، شوفوا ما كبيرش بزاف. عرفتوا علاش؟ لانه انا already البنات عندي في البيت الاخر بلاكار غنصوروا لكم من بعد، شاد من راس حتى الراس، فدايره فيه حوايجي انا وسيرين وشايط الخير وكل شيء. فهذا البنات انا دايرة فيه غير البيجاما وشي حاجة خفيفة، يعني اللي كنحتاج انا، يعني نحتاجها هنا. اما تقريبا كل شيء كاين تم. المهم درت هذوك les box تما الفوق، شفتوا هذا الحيط درت ليه بحال هكا، فيه غير هذاك ال coiffeuse وفيه هاد هلا قولوا لي غنفش كرشي. وكاين هاد البلاكار هنايا. المهم تما كاين الحمام راكم عارفين. وهاد الجهة البنات دايرة فيها هاد المراية الطويلة، هاي عاوتاني غنبان لكم. المهم ما عرفتش علاش دايرة داك الطربوش تما. وهذا كان جاني هاد العيد ميلاد ديالي، واخا انا البنات من الناس اللي ما عندهمش مع نونوسات كنكرههم. هذا جاني في عيد ميلادي هاد العام وزوين وحنين، كتحسوا به بحال حسين الجسمي منين كان غليظ، عرفتو؟ عجبني وانا نحطو تما، ما لقيت ليه حتى بلاصة. وهذه الناموسيه ديالي درتها في هذا اللون البيج كما كتشوفوا البنات. المهم انا درت البيج والابيض لانه الدار القديمة عقلت وكنت كرهت هذوك الالوان، ودرت لها دوك اللويحات الفوق. المهم هاد اللوحات دابا كلشي دايرهم. Voilà. بالنسبة للسرير الاول اللي كان عندي في الدار الاخرى كان king الكبير، هذا درت غير queen يعني على قدي لانه انا غير بوحدي. وهاد les comodinous تا هما من ايكيا. هادو تا وكما قلت لكم، هاد الناموسيه باش عجبتني، هما فيها هنايا هاد المجوره. في الصراحة تا هما هازين الكوفرليات، هازين الكويتات، هازين ما عرفت شنو. والصراحة دايرة معايا المزيان. صافي، هنايا تقريبا انا كنحط راسي هنا على ود ال chargeur، هو كنقرب جهة ال chargeur كنحط راسي. صافي البنات، مباشرة دايرة هاد اللعيبة حتى هي من ايكيا، والله ما عرفت شنو سميتها. فيها شي صنادل لتحت باقيين جداد في كراطين، فيها السكن ديالي اللي كنهز تقريبا ملي كنكون خارجه. غتجيو هنا غتقولوا لي البنات: علاش سمر دايرة الروايح ديالك هنا؟ غنقول لكم لاني ساكنة معايا واحد الضره ديالي تما قريب ليها، كتجي كترش لي رويحاتي كاملين. البنات، كندخل للدار كندوخ، فانا قلت اش غادي ندير؟ غنبعد عليها. كاين هذا ديال اليوتيوب. وبالنسبة للريدويات البنات، صايبتهم انا من الفوق حتى لتحت. درت لانه عندي هنايا كنتو شفتوا البالكون كبير، ف صايبتهم من الفوق من التحت، وهذا ما تيدخلش الضوء من هنا. صافي، دايرة لي هذا هنا هذاك بحال هكا بنهار ولا هادي. هذه التصويره ديالي عقلت وكانت في الدار القديمه، كنت بغيت اللوحه، قالت لك ماما: لا، ما تلوحيهاش، هذه كتشبه لسماهان ولا ما عرفت شنو. ما لقيت فين نحطها تما. وصافي البنات، راه هذه هي الغرفة المتواضعة ديالي. المهم البنات، هادشي اللي عطا الله، تشاركت معكم الغرفة ديالي المتواضعه. المهم نتوما عارفين، تنحاولوا شوية من هنا وشوية من هنا ونديكوريو وشوية ديال الذوق وهادي. فانا كنت فايته مشاركة معكم الصالون، البنات الصراحة كلهم عجبهم، وتشاركت معكم دابا غرفة النوم. بصراحة انا راه كنصايب اشياء يعني ذوق زوين باقل التكاليف، يعني ماشي كندير شي حاجة بزاف كنكلف على راسي. فقولوا لي، عطوني رايكم، واش خاصني نزيد شي حاجه؟ واش خاصني نقص شي حاجه؟ اش بان لكم؟ كنتسنى الاراء ديالكم. وكنرجع نقول لكم، عافاكم البنات لما كتبوا لي اش من محتوى نبدا ندير. غير قولوا لي نتوما اش من محتوى بقى ندير وانا غادي نديرو. فكروا معايا، فكروا معايا، راه بغيت نرجع اليوتيوب، ولكن راه كما قلت لكم وجي ولا تيغلبني. فهاد الشيء اللي عطا الله. مثلا انا دابا البنات عرفتوا اش غادي ندير دابا؟ شحال الساعه؟ المهم عندنا شي 6 هكا، غنوض نمشي نصايب المحشي. تشهيتو البنات، جبت ورق العنب وجبت هذاك الملفوف اللي هو ليشو كنقولوا ليه، وقلت والله تنوض نديرو. كنبقى نشوفو في التيك توك طالعه طالعه طالعه، كنشوفو، ويلي بنتي مشى هكا، طلع اليوم هكا مشى هكا. فراسكم حتى سيرين قالت لي: ماما، علاش ما بقيتيش كديري اليوتيوب؟ هي بدات عاوتاني، سير اختي، سير اختي، تخلي عليا صحاباتي. قالت لي: علاش ما بقيتيش كديري اليوتيوب؟ حنا عندنا غير هذاك الفضي زعما الدرع. قلت لك علاش ما عندكش الذهبي؟ قلت لها: ماما، هذاك الذهبي راه كاين عند دوك اللي عندهم مليون. يلا خلينا ماما نكمل هضرتي. فهادشي اللي كاين البنات، وعاد زايدة مشطونه البنات بالمدارس. دابا نتوما راكم عارفين الناس اللي عندهم المدارس، ها واش غادي نديرو؟ ما كاين الفيق مع 6 الصباح، ايوا كنعسها بالجدرميه ولا ما كتجي. المشكل اش كيوقع ليا البنات؟ ملي كتجي كتنعس هذيك الساعة ساعتين كنفيق عا بزز، وفي الليل كتبقى السهرات ولاكم، ونبقى نغوت ونبقى نديرو ما عرفت شنو الراري عرفتوا شي، وخاصني نتكا حداها، غنبقى متكي حداها. بعض المرات انا كيديني النعاس والله العظيم. واش غادي نديرو؟ هادو هما الوليدات، راه هادشي اللي كاين. فانا مازال كنتسنى منكم انكم تكتبوا لي وشيروا البنات الفيديو، يعني ديروا لي courage، يعني فهمتوني، شيروا الفيديو مع اصحابكم وداك الشيء راكم عارفين، باش ماشي منين شفت انا المشاهدة راه عرفتوا تيجيني الحماس. الله يحفظكم جميعا. والبنات دخلوا عندي الانستغرام، راه كنخلي كاع كل نهار كنزل ستوريات، يعني اي حاجة كنديرها انا غنخلي لكم انستغرام هنايا. كلكم تابوناو عندي. المهم الهضرة بدات تمشي عاوتاني، ونشوفكم في فيديو جديد على خير. bye bye عليكم.